مرحبا ترحيبي غالي بالبعيد وبالموالي، ليلة من أحلى الليالي ودامت أفراح الجميع، دامت أفراح الجميع. ليلة الليلة جميلة، ليلة عن مليون ليلة، تجمع عيان القبيلة ودامت أفراح الجميع، دامت أفراح الجميع. مرحبا ترحيبي غالي بالبعيد وبالموالي، ليلة من أحلى الليالي ودامت أفراح الجميع، دامت أفراح الجميع. اجتماع فيها الأحبة والتاني والمحبة، ليلة ما تنتشبه ودامت أفراح الجميع، دامت أفراح الجميع. مرحبا ترحيبي غالي بالبعيد وبالموالي، ليلة من أحلى الليالي ودامت أفراح الجميع، دامت أفراح الجميع. ابتهجنا وانتشينا وندعي الله لا دعينا، إن لا يغير علينا ودامت أفراح الجميع، ودامت أفراح الجميع. مرحبا ترحيبي غالي بالبعيد وبالموالي، ليلة من أحلى الليالي ودامت أفراح الجميع، دامت أفراح الجميع. كلنا جينا نبارك وبالفرح جينا نشارك، بالمبارك بالمبارك دامت أفراح الجميع، دامت أفراح الجميع. مرحبا ترحيبي غالي بالبعيد وبالموالي، ليلة من أحلى الليالي ودامت أفراح الجميع، دامت أفراح الجميع. العريس الكل أن حقق الله ما تمنى، وبالختام نقول منه دامت أفراح الجميع، دامت أفراح الجميع. مرحبا ترحيبي غالي بالبعيد وبالموالي، ليلة من أحلى الليالي ودامت أفراح الجميع، دامت أفراح الجميع. دامت أفراح الجميع، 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 دامت أفراح الجميع. مرحبا ترحيبي غالي بالبعيد وبالموالي، ليلة من أحلى الليالي ودامت أفراح الجميع، دامت أفراح الجميع. يا مرحبا ترحبتين، يسمع صداها من حضار، أول قرانا للرجال اللي تحب المرجلة، تفضل والعود الأزرق للنشامة مستمر، والدالها اللي من عوايدنا تساق مهيلة. الليلة أسرجت لي شقرة عريبة ساس من فرع الشقر، ورتها لحياض مجده للكرم والمنزلة. لعيونكم يا للمكارم والمواقف الظفر، يا لابت فيها افتخر والرجل يعرف منها لا. الليلة الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر، يا مرحبا ترحيبتن يسمع صداها من حضر، والقرانة للرجال اللي تحب المرجلة، تفضل والعود الأزرق للنشامة مستمر، والدلها اللي من عوايدنا تساق مهيالة. الليلة الليلة ما ينفع
والواجب اللي نفعله لضيوفنا طيب وقدر ما ناسف فيها مقادير الرجال مكملة. والله يا جمعة وجه الخير مر بالعمر من طيبها تسوى الليال اللي مضت والمقبلة. الليلة ما ينفع لا غياب ولا عذر أنا لها ما دام جتني فاللزوم محملة. والله عسى في حفلنا تسعدنا ويعمنا لنا الفرح بظلالة. والله عسى في حفلنا تسعدنا ويعمنا لنا الفرح بظلالة وتسهر نجوم الليل تفرح معنا والليل يسعد والسهر ينالا والليل يسعد والسهر يهنالا. أحلى الليالي بلانا تجمعنا والطير غنى بسعد موالا ولن وسلم بالذي شرفنا والطيب والترحيب باستقبالا والطيب والترحيب باستقبالا. والليل كله والهنا يتبعنا حتى شربنا بالفرح فنجالة. والليل كله والهنا يتبعنا حتى شربنا بالفرح فنجالة. واللي حضر في حفلنا يذكرنا صورة وفا ما تنمحي من باله صورة وفا ما تنمحي من باله. أحلى الليالي بلانا تجمعنا والطير غنى بسعد موالا ولن وسلم بالذي شرفنا والطيب والترحيب باستقبالا والطيب والترحيب باستقبالا والطيب والترحيب باستقبالا. يا مرحبا بالليل ذول مباركين مشاركين. يا مرحبا بالليل ذول مباركين مشاركين. أنا أشهد إنهم شرفونا وكرمونا بالحضور. يا مرحبا ترحيب تنتو في مقام الحاضرين. أنا أشهد إن حضورهم للحفل زاد النور نور بالمسك والعنبر وعطر الورد وريح الياسمين. مستقبلين ضيوفنا والعود الأزرق في البخور ولا نعات من ظروف تمنعه يا الطيبين. من عين الفرصة هلا من غاب عنا فمعذور. الليل فرحتنا بجيتكم تراها فرحتين. يلي غلاكم حافظين في القلوب وفي الصدور. أفراحنا ما تكتمل إلا بكم يا الغانمين. بقدومكم يا ضيوفنا لفراحنا زاد السرور. سلام تسليم الوفا والطيب من غالي لغالي.
يا العزوة اللي مجدها منقوش في صدر الليالي أهل المروة والشجاعة والضفاء الأول ويتا النعمة فيكم يا رجال الهم الجميل لباني لربك لزوم وباني للمقف مجالي نرسيني مقف الرفاق مثل ما ترسل جبالي من دون قصر بالعوارف والحضور من الرجالي حنا بني ثابت قضاة الحق مزبال الدخيل أشوف برق المخايل بالجنوب وبالشمالي والمزن رغم الثقل تلعب عادي على العوالي يا قاري عبد الله تذري عن عوارج الخيالي إن ما نعزك ما لنا جوفك مبات ولا مقيل سلام تسليم الوفا والطيب من غالي لغالي يا العزوة اللي مجدها منقوش في صدر الليالي أهل المروة والشجاعة والجميل أول وتالي والنعم بأولاد المقاطي يا أهل العلم الجميل عيش مسيب عيش مسيب مباني للمقف مجالي ترسيلي مقف الرفاق مثل ما ترسل جبالي من دون قصر بالعوارف والحضور من الرجالي حنا بني ثابت قضاة الحق مزبال الدخيل أشوف برق المخايل بالجنوب وبالشمالي والمثل رغم الثقل تلعب العادي على العوالي يا دار عبد الله تذري عن حوالج الخيالي إن ما نعزك ما لنا شوفك مبيت ولا مقيل يا مرحبا ترحيبة تبدي مثل نور الهلالي حياكم الله يا القبيلة يا البعيد وبالموالي الله يحييكم على التكميل والعدة الزلالي أنتم رجال العرف والتكميل والوزن الثقيل الصف واحد يا أهل الطلا كريمين السبالي وحنا نعرف الحق ونعرف القصار من الطوال ونقدر اللفين واشرب كيف من صفر الدلالي حنا عيال مقاط ونخلص عميل من عميل ما همنا البراق لو ان على الديرة يلالي الدار حامينا بحد الشلف ونهف السلالي فالمقف الغصاب حنا لا نهاب ولا نبالي واللي يحب الحق يا يعود للدليل يا مرحبا ترحيبة تبدي مثل نور الهلالي حياكم الله يا قبيلة بالبعيد وبالموالي الله يحييكم على التكميل والعدة الزلالي أنتم رجال العرف والتكميل والوزن الثقيل الصف واحد يا أهل الطلا كريمين السبالي حنا نعرف الحق ونعرف القصار من الطوالي ونقدر اللفين واشرب كيف من صفر الدلالي حنا عيال مقاط ونخلص عميل من عميل ما همنا البراق لو ان على الديره يلالي الدار حامين بحد السيف ونهف السلالي في الموقف الغصاب حنا لا نهاب ولا نبالي واللي يكب الحق لا بده يعود للدليل سلام يا اهل الغاب واللي في وجيبتها حبر فدية مثل الحياة يثمر بها الغصن الخضر ننصبها اللي بحق
مني عزاز ومدنا مثل الذهب دايم نظر ولا تغر من عوايدها تزيد الطيب طيب سلام يا أهل النوب واللي في وجيبتها حضر ردية مثل الحياة يثبت بها الوسط الخضر ننصابها اللي في الحفل حضر من بدو حضر تبديل إلى لا تسير عن فرح حمال غير حنا لياجة الوازم صفنا يملى النظر نوبة الرجال حقوقها من حينها ما ننتظر نبني عزاز ومدنا مثل الذهب دايم نظر ولا تغر من عوايدها تزيد الطيب طيب سلام يا أهل النوب واللي في وجيبتها حضر ردية مثل الحياة يثمر بها الغصن الخضر نصابها اللي في الحفل حضر من بدو حضر تقدير لالة السليف عن فرح مول غير حنا لياجة الوازم صفنا يملى النظر نوف الرجال حقوقها من حينها ما ننتظر ساز ومدنا مثل الذهب دايم نظر ولا تغر من عوايدها تزيد الطيب طيب يا مرحبا باللي لفوا نصر بعدنان وحضر ترحب تم مثل الحياة يثمر ولا عمرك كضر والطيب يا أهل المعرفة بين العرب ما ينحضر حنا نقدر من يقدرنا على الراية الصليب الطيب وزعه والعرب ما عندها نفع وضر المنفعة بدين ربي لو كل يحتضر الصف واحد والبحر في موقعه ما ينغضر أنتم وحنا مع الأبطال على حظ نصيب يا مرحبا باللي لفوا من البعد نان ومضر ترحيب مثل الحياة يثمر ولا عمره قضر والطيب يا أهل المعرفة بين العرب ما ينحضر حنا نقدر من يقدرنا على الراية الصين الطيب وزعه والعرب ما عندها نفعه وضر المنفعة بدين ربي لو كل يحتضر الصف واحد والعار في موقعه ما ينقطر الله وحنا من على الطلب لنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله لا نحصي لها عددا حمدا يليق به لا ينقضي أبدا مدبر الكون لا تخفاه خافية ومنشئ الخلق مولوداً وما ولدا الحمد لله الذي تتم بفضله الأفراح ويعم بخيره الخير والصلاح أحل وشرع النكاح وحرم وحذر من السفاح فخلق لنا من أنفسنا أزواجاً وجعل بيننا مودة ورحمة وامتزاجا حيث يقول في كتابه العزيز ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجاً لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ثم الصلاة والسلام الأكملان الأتمان على خير مبعوث ورسول بهديه ونوره أنار العقول رسول أرسل بالهدى وبكل خير ابتدى ما ضل وما غوى بل علمه شديد القوى علمه وأرشدنا إلى خير منهاج وحث الشباب على الزواج فقال يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج
ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. حضورنا الكريم، نحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولأن كلام الله تنشرح له الصدور وتطمئن به القلوب، وخير ما يبتدأ به، نبتدي بآيات من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعنا الأستاذ معتوق السليفي المقاطي، فليتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. أيها الضيوف الأكارم، نرحب بكم أجمل ترحيب وأطيبه، يفوح منه أجود أنواع العود وأعذبه، ترحيب من أهل الدار لمن جاء من كل الديار، وكل من لبى الدعوة وجاء دون انتظار. ضيوفنا أهلا بكم، نقولها نقية عذبة، تنساب حروفها من أفواهنا كالجداول والأنهار. أهلا وسهلا بكم، نفرش بها الأرض التي وطأتها أقدامكم، ونرصف حروفها باللآلئ والمحار. أهلا وسهلا بكم، ما أشرقت شمس وتعاقب ليل ونهار. ضيوفنا الأعزاء، نرحب بكم باسم الشيخ وصل ابن عزيز السليفي المقاطي، والذي يحتفل بمناسبة زواج ابنيه الشاب ماجد ابن وصل السليفي والشاب متعب ابن وصل السليفي، ونقول لهما باسم الجميع: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. كما نكرر ترحيبنا بكم باسم قبيلة السلفة من المقطة من عتيبة، والذي يتردد الترحيب على لسان كل رجل منهم، ولكنهم اكتفوا بكلمة صاحب الحفل الشيخ وصل ابن عزيز السليفي المقاطي، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أصحاب السعادة، أصحاب الفضيلة، أصحاب المقام الغالي على نفسي، وكلكم غالين، وكلكم غالين عندي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا عداد ما غرد الطير، باسمي وباسم الشيخ واسم القبيلة، ترحيب نحلة من حليب المصاغير، على الشحم والكيف بنه وهيله، حياكم الله يا الوجيه المسافير،
حياكم الله عد وبل المخيلة، أنتم رعاة الحفل وإحنا الخطاطير، طاب المحيا واللقى والفضيلة. أيها الأخوة، من لا يشكر الناس لا يشكر الله. الليلة أنا مسرور، وسروري ذو شقين. الشق الأول فرحتي بفرسان هذه الليلة، وأقول لهم بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. الشق الثاني وهو لا يقل عن فرحتنا الأولى، ألا وهو حضوركم ومشاركتكم فرحتنا هذه. فحياكم الله، حياكم الله عدد ما نبضت القلوب، وحياكم الله عدد ما أشرقت شمس الغروب. أيها الأخوة، لو كتبت معلقة ما أوفيت كل حق واحد منكم، ولكن نلتمس العذر والسموحة، فالقصور لو حصل شيء من ذلك. فحياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم، ولكم مني خالص التحية والتقدير والاحترام، وحياكم الله مرة أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضيوفنا الأعزاء، قبيلة سلفة من المقطع من عتيبة، اسم تربع على عرش الأمجاد وتعلى وتصدر بالمعزة وسات، رجال لهم السبق في مواقف الرجال ولهم الصدر في كريم الصفات والخصال، رجال يفرحون بضيفهم فرح الصحراء بالمطر، ويستبشرون بقدومه استبشار الرجل بابنه البكر. إذا كان للكرم عنوان فهم عنوانه، وإذا كان للميدان فرسان فهم فرسانه، يشهد بذلك كرمهم وحسن الاستقبال وشجاعتهم يوم الطعن والنزال. رجال ذكرهم شاهق ومجدهم سامق، هامة الشرف وناصية العطاء وجبين البذل وعرين الشجاعة وغراس الجود والكرم. من أطول الناس لمما وأكرمهم شيما وأوفاهم ذمما وأبعدهم همما، هم القوم إن قالوا أصابوا وإن دعوا، أجابوا وإن أعطوا أطابوا وأجزلوا، ولا يستطيع الفاعلون فعالهم ولو حاولوا في النائبات وأجملوا. رجال من شرف العنصر الكريم وهامة الشرف الصميم، أصل راسخ وفرع شامخ، ما أتت المحاسن لهم عن كلالة ولا ظفروا بالعز عن جهالة، بل دوحة رسب عرقها وسمق فرعها وطاب عودها واعتدل عمودها. أيها الضيوف والجمع الكريم، رحب أهل المقام بكم نثرا، ويأبى الشعراء أن يرحبون بكم شعرا. أولى هذه القصائد الترحيبية مع الشاعر الشيخ فهد السليفي المقاطي، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لقد وصلنا إلى هذا الموقع المبارك لكي نهنئ ونبارك لفرسان هذه الليلة، وهم ماجد بن وصل السليفي ومتعب بن وصل السليفي، ونقول لهما كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. وعملنا هذه القصيدة ونطلب من الله العلي القدير أنها تحوز على مسامعكم بكل ما ترضونه، والتي نقول فيها:
يا مرحبا ترحيبي وافي ومنشور باسم القبيلة واسم شيخ القبيلة. يا مرحبا ترحيب وافي ومنشور باسم القبيلة واسم شيخ القبيلة من عزوة تاريخهم سجل اسطور فيما مضى يوم السنين الطويلة وبنوا لهم قصر مسيس ومعمور ولا يختلف بني البيوت الظليلة قصر السليفي يحكم الراي والشور ويبرك ويدرك للحمولة الثقيلة قصر السليفي يحكم الراي والشور ويبرك ويدرك للحمولة الثقيلة وحي الله اللافين من بال مسرور عند الرجال أهل السيوف الصقيلة في حفل أبو بندر على الطيب مذكور يا وصل واصلت الرجال الأصيلة في حفل أبو بندر على الطيب مذكور يا وصل واصلت الرجال الأصيلة وأقول يا متعب وماجد عسى الحور في بيوتكم في كل يوم وليلة وفي ماقفي ثابت ولاني بمنكور والماقف الغصاب لازم نجيله واللي رفعت الصوت بالحيل معذور هذه تحية واعتبرها قليلة والعبد من واليه منهي ومامور والله أمرنا كلنا بالجميلة وبا تجمل وانطق الحق والنور واللي يجيب الكذب ربي يشيله وأقول هذا الوقت قاسي ومسعور وكل العرب من قسوته تحتميله سدد على العربان بشبوك وصخور ولعاد يلقى درب عابر سبيله وحط العرب والناس في داخل السور والله عليم بكل عدله ميله والبعض منهم راح فالراي مخشور وياخذ ويكسر بالنظر فالحليله وغير طبوع الناس ويلف ويدور وطش العرب والناس بهوى وسيلة وذنبك هذا الوقت ما هو مغفور ذنبك عظيم الله بحكمه يزيله وإبليس يبرى له وله صف جمهور وده من الإسلام يشفي غليله ويا داعش الشيطان ما انتهب معسور على طريق المنتهي بالفشيلة ويا داعش الشيطان ما انتهب معسور على الطريق المنتهي بالفشيلة ولنت على التكفير والقتل مجبور وهدر الدماء ما هو يا داعش فضيلة ولنت على التكفير والقتل مجبور وهدر الدماء ما هو يا داعش فضيلة والدين ما هو بالتشدد وبالجور والدين ما هو بالحيل تستحيله الدين له مبدأ وسنه ودستور والدين فالإسلام ينجي دخيله وحنا حمينا الدين والعلم مقرور قدام تلبس فوق ظهرك فنيلة وحنا حمينا الدين والعلم مقرور قدام تلبس فوق ظهرك فنيلة وحنا حمينا الدين والحال مستور بأسلوب طيب ما عملنا رذيلة والمعنى حمينا الدين والحال مستور بأسلوب طيب ما عملنا رذيلة والمصطفى منا وفينا ومخبور ولنته وريثله ولنته وكيله والمصطفى منا وفينا ومخبور ولنته وريثله ولنته وكيله ومحرور في قلبك من الغيظ محرور ما دام تبحث ناوي المستحيلة ومكسور عظم الساق والفخذ مكسور ما دام تبغى الناس حولك ذليلة ومكسور عظم الساق والفخذ مكسور ما دام تبغى الناس حولك ذليلة ومكتوف من فعلك وفي القبر مقبور واللي حذا حذوك يا داعش هبيلة ويا خادم البيتين حاسدك مقهور يتعبه ما جاب حبة بليلة
ويا خادم البيتين تسلموا لك دور. ويا خادم البيتين حاسدك مقهور يتعب وهو ما جاب حبة بليلة. ويا خادم البيتين تسلموا لك دور والرجل ما يعرف يقع من حصيلة. وانت ملكنا وانت قايد ومشهور قايد محنك ما ندور بديلة. ومنك الإشارة والتحرك على الفور منا ويلقى شغل ما يستويله. منك الإشارة والتحرك على الفور منا ويلقى شغل ما يستويله. حنا سعوديين شجعان وصقور وحنا عطر خشمه براس الفتيلة. حنا سعوديين شجعان وصقور وحنا حطر خشمه براس الفتيلة. وحنا قبائل مع جنوبك وطابور وحنا دول أهل الكبود العليلة. وحنا قبائل مع جنوبك وطابور وحنا دول أهل الكبود العليلة. وعشنا على التوحيد والخير مزبور ومن البلد موجود والله كفيلة. وعشنا على التوحيد والخير مجبور ومن البلد موجود والله كفيلة. وللمعتدي فوق الوطن حكل مذرور ولو المعتدي فوق الوطن كحل مذرور نكحل عيونه كحل بالجنزبيلة. وليا حصل في كلمتي نقص وقصور المعذرة ماني براع الهزيلة. وليا حصل تكميل ماني مشكور يا ضيوفنا تستاهلون الجزيلة. وليا حصل تكميل ماني مشكور يا ضيوفنا تستاهلون الجزيلة. وعد الحديد وعد من طاف ويزور وعد الرعود وعد برق المخيلة. صلوا على اللي ما شهد كلمة الزور محمد اللي للشريعة دليلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله وسلم على نبينا محمد وأنعم وأكرم بقبيلة عتيبة وجميع القبائل. يتوالى الترحيب شعراً ضيوفنا بكم وبمقدمكم ومع قصيدة ترحيبية مع الشاعر عبد الإله السليفي المقاطي، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير، صلوا على النبي. تقاود شعاف القود ويسند المظهور، تقاود شعاف القود ويسند المظهور. المحفل كريم بالوفا معتلي شانه، هلا مرحبا في منزل بالوفا معمور. وكرم حاتمي شرع ابواب ديوانه، يا ابو بندر قلنا لك مجمل ومشكور. منو فيك حقك وانت للطيب عنوانه، مكمل حقوق الضيف ومجرب ومخبور. وله منا منبخس قدر ضيفانه، كرمنا جبله والتوافيق تلعب دور. ولا يستوي بنين على غير سيسانه، وانا خلت برق في قدومه يشع النور. ومن هالبصاير يا هل العرف فكرانه، وانا مفتكر مما حصل والليالي الدور. يا شكراً عما كان لك عندنا خانة، نفاخر بما تجني يدينا فخر مغرور. ونكفر بنعمة والي العرش سبحانه، سمعنا بعلم فالملا شايع ومذكور. كلام موثق يا في الجل شك برهانه، والإسراف منهي عنه في الدين والدستور. والأنعام واجبنا لها شكر وصيانة،
ولا وهني المعتبر في زمان الجور قبل لا يغرر في وساويس شيطانه وهدرن عماه وفخر يا احكام الشور وما حد يعدل الوقت انطفى كل ميزانه وانا اشهد شهاده حق ما هي شهاده زور ما يلحقكم المنقود زوده ونقصانه وسلامتكم. صح لسانك واشرت الى موضوع مهم وهو الاسراف وهذا موضوع اجتماعي يجب على كل قبيله وكل رجل ان يحافظ على النعمه التي انعم الله بها علينا. ضيوفنا الكرام مع قصيده ترحيبيه والشاعر دخيل الله السليفي المقاطي فليتفضل. السلام عليكم، مساكم الله بالخير. نبارك للأخوان ماجد ومتعب، نقول لهم كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. قصر الرشيد يزف كل التباشير، يا مرحبا ترحيب وافي على الكيف، ترحيب تشمل جميع المناعير، اطلع بها في الحفل رؤوس المشاريف. في حفل ابو بندر زبون المخاسير، اللي يقدر جيه الجار والضيف، شيخ يجوه النشامه مسايير، يقدم الترحيب والطيب والكيف. قبل الشحم تلقى دلال المباهير، ما همها الدنيا وكثره التكاليف، حصن الربعه مثل بات والنير، مبروك يا راع الوفا والمعاريف. بنجوح حفل نور القصر تنوير، حفل العيال اللي مثل سلة السيف، أخوان بندر محتمين المصارير، ويلزمني الميقاف في حفلة سليف، فالموقف الغصاب ما به معاذير، وصلاة ربي عد ما ينبت الريف، على نبي سنته كلها خير. سلامتكم. صح لسانك واعتلى شانك. نختم بقصيدة ترحيبية للشاعر بدر بن عايش السليفي المقاطي قبل أن ننتقل للأمسية الشعرية. مساكم الله بالخير جميعاً، ونرحب بالضيوف الكرام، نبارك لفرسان هذه الليلة، ونقول لهم كما قال المصطفى: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. ابتدي باسم الله الرب الوحيد العليم بدقها معجلها، ربنا المعبود خلاق العبيد رازق الانفس ومتكفل لها. من بعدها يا هواجيس القصيد لا دعيت الشعر جتني كلها، هاتي الأبيات والشعر الفريد والبيوت النادرة ما ملها. مرحبا ترحيب في قصر الرشيد بالضيوف اللي لفت في حلها، بل قريب من لفانا من بعيد عد ما خيلوا هلت وبلها. شوفة الضيفان كأنه ليل عيد، الرجال اللي عزاز دلها، في ضيافة من على الطالة يزيد والأمور الكائدات يحلها. عند أبو بندر رعى الراية السديد راعي الوقفة وهو قد دلها، وصل مثنى على الحصن الجويد لا دعا الداعين يكرم سبلها. من رجال فعلهم فعل مجيد لاهقت هقواتها تاصلها، ربعي آلاد السليفي ما تحيد عزوة وافعالها تشهد لها. وشيخنا من ساس ويضد المكيد ابن ريف وقفته ما زلها، المقاطي ثبت المجد التليد، الرجال اللي يظلل ظلها، لا تعزوا وعزوة لابن حميد مقدم الهيلة وهو كفولها.
ربعي عتيبه لهم باس شديد سقم لا الاخصام دايم غلها فالمواقف نار وتضد الضديد السيوف اللي يذري سلها من سطرهم هابها الراس العنيد فعلهم مشهود محد ذلها وكل قوم لهم مواقيف وعقيد وكل لابه تفتخر في فعلها قلتها والله على قولي شهيد ويخبر التاريخ عن سجلها ومرحبا باللي حضر واثني وعيد عن بني عمي وانا امثل لها سلامتكم. سالم وصح لسانك. ضيوفنا الاعزاء، ننتقل الى الامسيه الشعريه والتي يحييها نخبه من شعراء النظم المعروفين بطويل باعهم في مجال النظم وجزيل شعرهم بجمال الرسم. نتمنى أن تقضوا معنا وقتاً جميلاً. حضورنا الجميل، نبتدي مع الأمسية الشعرية ومع شاعرنا الأول، وفي الحقيقة هو شاعر لا يحتاج إلى تعريف لأنه معروف وشعره بالإبداع موصوف، قصائده لوحة مرسومة لا تخلو من الأبيات البلاغية والصور الجمالية، قصيدته لوحة مرسومة وأبياتها بالإبداع موسومة، شاعر تميز بقوة السبك والرصف وأجاد في فن الوصف، شاعر ضارب في قول الشعر بأعلى السهام وآخذ من عيون التميز بأوفى الأقسام. بحضوره يحضر الشعر، رحبوا معي بالشاعر مسعود المقاطي فليتفضل. شاعرنا الثاني شعره أدب وأخلاق لأنه صادر من الأعماق، أبيات شعره خيال من الحقيقة تدل على تجربته العميقة، شعره من الممتنع السهل، الشعر يجري على لسانه كالسيل المنحدر من الجبل إلى السهل، شاعر تفرد بحسن الأسلوب وأصغت له الآذان والقلوب، حلق في سماء الإبداع ونال شهادة بالإجماع. رحبوا بشاعرنا الثاني الشاعر عبد الله القثامي فليتفضل. نحلق مع شعراءنا مع الشعر ونبتدي بالشاعر مسعود المقاطي فليتفضل. مرحبا عن بني عمي بكل الحضور، مرحبا عن بني عمي بكل الحضور، ضيفنا من بعيد وضيفنا من قريب، مرحبا في المكان وفي وساعة الصدور، لو تشيب الليالي قدركم ما يشيب. مرحبا في المكان وفي وساعة الصدور، لو تشيب الليالي قدركم ما يشيب، صقر وإن قمت أرحب في محل الصقور، ما يكب المواقف غير مردي نصيب. صقر وإن قمت أرحب في محل الصقور، ما يكب المواقف غير مردي نصيب، ليلة أفراح وحضور القبائل أسرور، ليلة تجبر الشاعر بشيء جديد. مساكم الله بالخير جميع. الحقيقة بارك للشيخ وصل وبارك للأخوين ماجد ومتعب، و أتشرف أني أكون أمام هالوجيه الطيب هذه الليلة، وأتمنى أن يقدم أنا وأخوي الشاعر أبو سلمان ما يليق وما يرقى لذائقتكم. القصيدة الأولى: يا مخفي جرح الزمن في محانيك، كذا يطيب الجرح لله درك، لا تظهره الأقرب قريبا يواليك، صدرك خلقها الله الكتمان سرك، دايم وحبل الصبر خله فياديك، الصبر لما فادلك ما يضرك، لا تشتكيه الواحد ما يشكويك، لو الزمان يلمعه لا يغرك، أسرار قلبك كالعبيد المماليك، لو ما لسانك جرها ما تحرك. أسرار قلبك كالعبيد المماليك، لو ما لسانك جرها ما تحرك، لا تشتري بايعك وتبيع شريك، ما عمر من يبغى مطيحك يبرك قدام، لا تخطي طريقك مواطيك وتندم
بوقت بهالندم ما يسرك وتصبح لهذي في دينك ولا ذيك ضايع جدا مثل البعيره المبرك ولا عاد تلقى في الزمن من يباريك حتى الرجال اللي من اول تمرك اليوم لا جابوا مجالك وطريق قالوا مراحم قيد خيرك وشرك وسلامتك. صح لسانك وسالم وغانم. ننتقل الى شاعرنا الثاني الشاعر عبد الله القثامي فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. في البداية أزف أغلى آيات التهاني والتبريكات إخواني المعرسين وأقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم بخير. تعال ضاقت بي وساع البيد وينك يا القصيد أبطيت ثم أخطيت ونبطيت والساري سرى همي سرابي يا عضيد الجنب يا نعم العضيد من غيرك البلسم الجرح في ضميري ما برى يا فزعتي يا فجعتي من سطوة الوقت العنيد إن جيت بتقدم عناد الوقت يرجع بي ورا ألد عيني للسما السامي وعينه في الصعيد والفرق واضح والثريا ما تجي حول الثرى هذه سنة يا قافي الموزون يا عذب النشيد وانا انتحرى وانتظر رجعتك كلف في حرى عوبا من الغيد الحسان اجفل من الظبي الفريد اقهر بها قلب الحسود ويدري اللي ما درى حتى اللي قالوا يا عبد الله نبي منك الجديد اسل سيف من سيوف السحر ورد البرا واقول صلى الله على الهادي وسيد كل سيد صلوا على محمد صلاه الله على سيد الورى المصطفى الهادي مقر الطهر والمجد التليد اجل واتقى واطهر انسانا على بالي طرى ارسل هدايه للانام وللقريب وللبعيد ايه من ايات السما ما هو كلام يفترى الرشد من رشده ومن غيره اللي قالوا رشيد مسيره يلقى بها الهالك وثيقات العرى نور طعن ظلم العقائد وابتدى فجر مجيد حييت يا نور من الله شع من قمه حرى من مكه اشرق نور دين وعز ما والله يبيد لين استنار الكون من نور طلع فم القرى جاها وهي عن طاعه الاوثان لا يمكن تحيد قال الكبير الله ولا غيره بهالكون اكبر تمحطم الاوثان بالتكبير والسيف الحديد في حد سيف حد بين ليمنا وليسرى اليمن ان الله هو الخالق وخلق الله عبيد وليسرى شرك تغلغل في المداين والقرى فجر بجد صدر العقائد وبدد الكفر العتيد بالدين والقران والسنه وحد الابترى تمم مكارم واكرم الامه ان من هاجم فريد يصدع بما يؤمر ولا عمرك كتب ولا قرى أرق من ذال الهوى وأطهر من النوى السديد والهيبته تخضع ملوك وروس قادة ومرى هذا الذي والله اللي قالوا فقيد أكبر فقيد لعلنا نؤمن ما يؤمن وننكر منكرا ألا نبى نسأل بعضنا وش كلزنا من رصيد واللي ذكر صفوة بني آدم للي يذكرى يا هل ترى حنا على نهج نفيد ونستفيد ولا نهار الحشر لا نادى أمتي يا هل ترى نرد على حوض النبي ونقول يا هل من مزيد لواهنا يلي ورد حوضه وعل وصدر ولا نعود للعذاب وللجحيم وللصديد يا الله عفوك يوم نحشر في نهار المحشرة لعل من يطلب جديد الشعر يطلع بالمفيد وندري إن أكثر هذا المحفل عوارف وشعرة العذر يا نقادة الأشعار بالنقد السديد إن كان شعري بالذي في خاطري ما عبرا أخير ما يختار هاجوسي من بيوت القصيد الفارعات الباهرات الفاتنات الندرة وليا كتبت في رسول الله وسيد كل زيد صلوا على محمد صلاة الله على سيدنا سلامة الله صلوا وسلم على سيدنا محمد خير القصائد ما كتبت في مدح الرسول صلوات الله وسلامه عليه. انتقل إلى الشاعر مسعود المقاطي فلتفضل. الليلة الحضور والمحفل والمعازيب كلهم يستهلون الجديد وهذه جديدة من أوبريت مرابط الخيل توني مخلص منها قبل ليلتين
الخيل والميدان والجمهور وحكم يا حكم مرابط للخيل قامت تفتخر بنتاجها كأنك منادي رابط انظر للهدى وتشاهده من مربط اللي وحد الدولة وحط سياجها كأنك منادي رابط انظر للهدى وتشاهده من مربط اللي وحد الدولة وحط سياجها والخالدية خلد التاريخ مشرق للوطن يالله عساها في المحافل ما يغيب سراجها وعذبة حاضت بالحب والتقدير من عبد العزيز لين اسمها عنق مدارة السماء وابراجها ومحمدية لافتح باب التنافس للجمال من غير قاصر جهزوا للي تنافس تاجها ومرابط السيء الطموح المجد من باب وسيع مربط فخر ويرجع الهرجه على هالراجها واللي من اسطبل المعود ما يفارقها النظر يزين وقفتها وخطوتها وزين امراجها ومرابط اجود حازت اجود ما تمنها العيون من جودة انتاجه جماهيره تفل حجاجها واسم المهام اختارها لاحمد وحلق بالسماء في مربطه شف القلوب وطبها وعلاجها ومن عانق الجوزة وحط اسمه على قلوب فعل يرقاك ما ترقى على كبد السماء ميراجها ومركز مسرف فيه يستر النظر يا زايره رقى باسمه سما في عالية ابراجها. سالم صح لسانك. اجتمع شاعرنا مسعود جمال الشعر وجمال الصوت وننتقل الى شاعرنا الثاني الشاعر عبد الله القثامي ونسمع منه هذه المشاركه. بره الجديد ان شاء الله. يا ليت شعري وانا مالي بشعري شبيه الا سمو النوايا والقدر وش نوى ربيع قلبي تنحى والتعب مكتفيه وحساب الايام ذيب في ضميري عوى سرحت همي غبا وانا احسب اني نبيه انا احسب اني ليا من سرح ما ضوى اصمر وبيع وعود واجتهد واشتريه استغفر الله دوى والهان واكبر دوى سكرت باب الهوى من شان كلمة سفيه واللي يحاول يغير وجهتي ما قوى ما يوم فكرت عبد قلوب ولا وجيه قلبي على المنهج الصافي ورد ورتوى ورد حسن السفيه
وان شفت ما عفت ما ادري ليه من غير ليه اذكر بيوت الزجاج اللي على مستوى وابعد عن السكه اللي ما مشاها نزيه عربونها مرحبا وشحن بطاقات سوا واليوم بعد اربعين الصقر من يشتويه الا الذي ما يعرفه مير ما له لوا يلي تراس رسولك راح لا ترتجيه كانه رسول الهوى ماني بويا الهوى يا المترف اللي يسيل الحسن من وجنته قلبي من الهم واحداث الزمان انكوى حتى لو ان الجمال اليوسفي محتويه حبلي عن العد من وقت طويل انطوى تراك ما انته محصل شفك اللي تبيه يا مدور التمر عند اللي يمص النوى. سالم، ونحن أردنا الاستزادة من هذا الإبداع وهذا الشعر، ولكن العشاء على الأبواب وهناك تكريم وهدايا ولمسة وفاء من أهل الوفاء. نشكر شعراءنا المشاركين في هذه الليلة، الشاعر المبدع مسعود المقاطي والشاعر المبدع أيضاً عبد الله القفامي على جمال الشعر وجمال الصوت وعلى ما يتحفون به. ننتقل الى الهدايا. اولى هذه الهدايا مقدمه من الشيخ فاليس السليفي، وهو يقدم سيف وبشت، يقدمه للشيخ وصل السليفي المقاطي. التكريم الاخر مقدم من مركز الاحياء بالجعرانه، وهي عباره عن درع، يقدمه للشيخ وصل بن عزيز السليفي المقاطي، يقدمه بالنيابة الأستاذ جابر المالكي نائب رئيس المركز. نطلب من فارسي هذه الليلة الأستاذ ماجد والأستاذ متعب أن يتقدموا إلى المنصة الرئيسية لتسلم الهدايا، كما يقدم الشيخ وصل السليفي المقاطي تكريماً لمركز الأحياء بالجعرانة، وهو عبارة عن درع، يسلمه بالنيابة الشيخ حباليص السليفي المقاطي شيخ قبيلة السلفة من المقطة من عتيبة، يسلمه ويستلمه بالنيابة نائب رئيس مركز الأحياء بمنطقة الجعرانة الأستاذ جابر المالكي. كما يقدم أيضا مركز الأحياء بمنطقة الجعرانة دروع، الدرع الأول لفارس هذه الليلة الأستاذ ماجد السليفي، والدرع الثاني لأخيه متعب السليفي، يقدمه لهم نائب رئيس مركز الأستاذ جابر المالكي. أعضاء مركز الحي بحي الجعرانة يتفضلون لالتقاط الصور التذكارية مع فارسي هذه الليلة ووالدهم.
حضورنا الجميل، نأتي إلى نهاية حفلنا الخطابي لهذه الليلة والأمسية الشعرية. نتمنى أن حزنا على رضاكم، ونشكر حضوركم واستماعكم ومسعاكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا ترحيبي غالي، بل بعيد وبل موالي، ليلة من أحلى الليالي، ودامت أفراح الجميع، دامت أفراح الجميع. ليلة الليلة جميلة، ليلة عن مليون ليلة، تجمع عيان القبيلة، ودامت أفراح الجميع، دامت أفراح الجميع.